متابعينا الكرام، اهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. اقتراح جديد، همزه جديدة كما عودتكم دائما. الهمزة هذه المرة عبارة عن قفطان مبرة مراية مطرز بالصم منبت بالعقيق، كيجي بهذا الشكل هذا باللوينات اللي هي رائعة وجذابه، غزال مخدوم مزيان متقون بخدمة متقونه، فصاله زوينة. بالنسبة les tailles من L حتى ل double XL، يعني L XL double XL، هادو هما les tailles اللي فيه، وبكميه محدودة لانه غير solde. ما تردوا، سارعوا، سكرينيو الموديل اللي عجبكم او اللون اللي عجبكم وبعتوه لي عبر الرقم اللي كيظهر على الشاشة في الواتساب بال taille ديالكم. كنتمنى حظ سعيد للجميع بانه يلقى داكشي اللي تمنى واللي بغى في ال taille اللي كتناسبو. ما تنساوش الى عجبكم المحتوى ديالنا دعمونا ب les likes وال partage، واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم دائما الجديد ديالنا. راه دائما كنزل موديلات اللي هي زوينة غزاله بثمن اللي هو بسيط بزاف ومشجع للجميع. شكرا على المتابعة، الى اللقاء.